معقول في مؤامرة؟ أي معقول حنموت بعد سنتين من أخذ اللقاح؟ طب تعالوا ننطلق مع بعض في رحلة موت أو رحلة حياة. شو الموضوع؟ خليكم معي. ومساء الخير حبايبنا، كيف الحال؟ رجعنا لكم أساطيرنا. حلقة اليوم راح تكون مميزة، فيها شوي جانب علمي. بس قبل ما نبلش حلقة اليوم، أتوقع التيشيرت اللي أنا لابسه عاجبك. إذا فعلا عاجبك أو حاب تختار لون تاني مش غلط، انزل تحت بصندوق الوصف تحت الفيديو، حتلاقي الشركة الأفخم في صناعة وطباعة الملابس، وبنفس الوقت المقات والوسادة أو المخدة اللي وراي زي ما انتم شايفين. شركة جدا فخمة، منتجاتها فخمة وخاماتها رائعة، وبنفس الوقت سعر خاص حصري فقط لمتابعين أبو قاروط. ويا حلاوة إذا بتروح بتاخذ نفس التيشيرت هذا أو نفس اللوجو والديزاين اللي أنا عامله وتيجي تفرجيني إياه على سنابي، هعمل لك إعلان خيالي، هعمل لك إشي سفاح، هتلاقي حالك منور سناب، تخلي الناس كلها تتفرج عليك. وبنفس الوقت تقدر تعمل المناسبة اللي بتحبها عادي. حاب تكتب شعر، أبصر إيش، حاب تحط صورتك، حاب تحط صورة البس اللي عندك، حاب تحط مثلا صورة ابن جيرانكم، براحتك، صورة سيارتك، تكتب كلمات إهداء، حط حرف، أي شيء بدك إياه. إن شاء الله بترسم برج إيفل، براحتك، ما علينا. فالموضوع زي ما قلنا تحت في صندوق الوصف، الشركة روحوا لها وعلى السريع تواصلوا معها، وفي رقم واتساب برضه بعتوا لهم واسأل، مش غلط، خذ فكرة، مش خسران شيء. وقبل ما نبلش حلقتنا بدي احب اقول لكم انه هاي الحلقة مبنية على اجتهادات شخصية وآراء شخصية، لاني عالم ولا اني باحث ولا اني دكتور ولا اني ابصر ايش العلاقة في اي مجال في الطب. انا انسان عادي زيكم، وتخصصي ومجالي بعيد تماما عن الطب. عشان هيك اي شيء راح احكيه ومبني على اجتهاد وعلى فلسفة مني، مش هبد، لا فلسفة، يعني في شوية واقعية باللي راح احكيه. فعشان هيك خلينا نبلش نحكي في الموضوع. انه كان بدايته قبل كم يوم احد علماء الحائزين على جائزة نوبل الفرنسيين، طبعا عالم فرنسي اسمه لوك مونتانييه. طبعا هذا العالم احد مستكشفي فيروس الايدز او نقص المناعة المكتسبة او HIV. طبعا كلنا عارفين شو فيروس الايدز. وطبعا هو مواليد ال30، قديم الرجال، زمان والله زمان، قديم يعني الثلاثينات، معمر ما شاء الله. فكان عنده مقابلة مع أحد المحطات فرنسية. خلال المقابلة قال أكثر من موضوع أو أكثر من تصريح على موضوع اللقاحات المتعلقة بالفيروس، ومش راح أحكي اسمه، ما هو اليوتيوب هالكني ليل نهار، أرباح رايحة من وراء الإشي، حقوق ملكية، إشي بيقول لي محتوى حساس، هالكني. فمش راح أعطي المجال في الحلقة جد، يعني بحاول قدر الإمكان إن الاسم الفيروس أو اسم الفيروس مسجل على البلوك ليست تبعت اليوتيوب. فأول ما يسمع اسم الفيروس الذكاء الاصطناعي على طول ببلك لي الفيديو، بقول له 0 أرباح، بدنا نربح يا جماعة، بدنا نشتري فستق. المهم فكانت الفكرة إنه هذا العالم في المقابلة حكى أكثر من شغلة عن موضوع اللقاح. الناس راحت وصلت فكرة إنه قال إنه راح نموت بعد سنتين من أخذ اللقاح. شو الموضوع اللي حكاه؟ شو المقابلة؟ راح أعطيكم جزء منها. المقابلة بالفرنسية ومترجمة بالإنجليزية، وأنا حترجم لكم إياها بالعربي. في أحلى من هيك؟ عليم الله دكتور جامعة ما بيعمل معكم هاي الحركة. تعالوا ناخذ جزء من المقابلة ونكمل ونترجم لكم إياه واشرح لكم إياه بعد الفيديو. Scientifique, il y a une faute médicale, si on peut dire. Enfin, c'est inacceptable dans l'histoire. On en fera le bilan un jour de tout ça, n'est-ce pas? Car c'est effectivement la vaccination qui a créé les variants. Le virus de Chine, n'est-ce pas, un vaccin, c'est-à-dire des anticorps produits par un vaccin. Et qu'est-ce qui va faire le virus? Ou bien mourir, ou bien trouver des solutions. Les nouveaux variants sont vraiment la production, la résultante des vaccinations. Et donc vous voyez toujours dans les pays, même pour là maintenant c'est pareil, vous avez la courbe des vaccinations et la courbe des morts maintenant qui suit. Je suis de près, si vous voulez, des expériences qui sont faites in situ, c'est-à-dire sur des patients, des malades, qui sont devenus infectés par le corona après une vaccination. طبعا الناس اللي فهمت اتوقع بطلت بحاجه لشرح، الناس اللي ما فهمت او اللغات الانجليزيه شوي ضعيفه انا راح اوصل لكم الفكره. اللي قالوا انه الفيروس او اللقاح عفوا حيعطي نوع من التحور او المجال، يفتح المجال للفيروس انه يتحور. ليش؟ لانه هذا اللقاح بيخلي الفيروس او الاجسام المضاده اللي في اللقاح بتخلي الفيروس يلاقي وسيله اخرى عشان يتغلب عليها. لما تكون او خلينا نحكي طبعا بلغه البسيطه، بحاول اوضح لكم في عالم الطب عشان ما ادخلش في تفاصيل واجسام مضاده وقصص عشان ما اخبصش الدنيا. فالاجسام المضاده اللي بيعطيها اللقاح للجسم، الفيروس طبعا ما بيقدر عليها، فشو بسوي؟ بصير يتحور لانواع ثانيه. لو جينا هسه للعلم
ما بقدر ادخل تفاصيل لاني مش عالم، بس خليني اجي للمنظور الواقعي لطريقه ثانيه، انه انت عندك لقاح، الفيروس حيتحور لشكل ثاني. ليش؟ طيب لنفرض انه هذا الحكي مزبوط. الانفلونزا الموسميه كلنا بنعرفها، كلنا بيجينا انفلونزا، فيش واحد بالصيف او بالشتاء، حتى اغلبنا بالشتاء طبعا انفلونزا ما بتجي هاي اعراض الانفلونزا طبعا. فالانفلونزا الموسميه يا جماعه كلنا بنعرف انه في لها لقاح بيتاخذ يمكن بشهر ايلول او سبتمبر، يعني ايلول سبتمبر او اوغست او شهر 10 اللي هو اكتوبر، يعني بغض النظر بهاي الفتره او بدايه الشتاء. لو فعلا هذا الحكي موجود كان الفيروس تبع الانفلونزا الموسميه تحور. هاي طبعا وجهه نظري زي ما قلت، ماليش في الناس شو بيحكوا، ماليش في العلماء، اللي في حالي انا بطلع عليها من نظره قريبه لقلبكم وتفكيركم. كان تحور، كان الانفلونزا الموسميه معناته كل سنه ما بنقدرش عليها، كان بتصير اشد فتكا. طبعا شوف من كم سنه، من عشرات ومئات السنوات لحد اليوم ما زالت نفس الانفلونزا، بتعطس وبتبح تطلع روحك والامور تمام. فلو فعلا هذا الحكي انه اللقاح بيجبر الفيروس انه يتحور، كان معناته اغلب الفيروسات اللي لها لقاحات او اغلب الامراض اللي لها لقاحات كانت تحورت لامراض اشد فتكا، وكان صار المجتمع كله امراض مدمره. اتوقع هذا الحكي ما في منه. اللقاح وجوده عشان يعطي مناعه، بخلي الجسم يتعرف عليه ويتعرف على الحمض النووي تاعه، بحيث لو تحور بيقدر يتعرف ويوصل لهذا الفيروس، بيقدر يوصل لاختراقه. الفيروس طبعا عشان تقدر تتغلب عليه لازم جسم مضاد يخترق الفيروس، وهذا اللي درسناه بكتاب العلوم الصف الثامن او التاسع. المهم، وهذا اللي قاله العالم. بيجي صاحبنا ابو الخماخم، هذا بكون قاعد كرشه 10 متر قدام، حاط كاسة القهوه على كرشه والسيجاره في ايده، دخان ابصر من وين جايبه، وبنفس الوقت بيتفرج على فيلم من سنه ال40. بكون قاعد بقول لك يا اخي والله هذول ابصر شو قصتهم عاملين علينا مؤامره، يا اخي والله هذا اللقاح شكله بيضحكوا فيه علينا، هذا الفيروس قصته قصه، هذا بيضحكوا فيه علينا على الناس، انتم بتصدقوا، انتم هبايل. طبعا هو بحياته ما قرأ كتاب، اخر كتاب قرأه كان في الجامعه قبل 500 سنه. المهم، فبيجي بيحكي هذا الحكي، اللي حواليه بلشوا يقتنعوا بكلامه، زلمه كبير يعني كلامه نوعا ما في نوع من الثقه، بلشوا يقتنعوا، بنشر الفكره الناس اللي حواليه. بنفس الوقت ما بنظر ابعد من منخاره او خشمه، ما بينظر لقدام. معقول انه دول تدمر اقتصاد كامل عشان مؤامره؟ طيب خلينا اجي معكم ناحيه ثانيه. مين من الدول اللي في العالم، الدول الكبيره، انسان الدول الصغيره اللي ما حدش داري عنها، انسان الدول الصغيره بمعنى انه دول مش تعرفش اسمائها، لا بحكي عن الدول اللي كلنا بنعرفها، المعروفه على مستوى العالم. مين من هاي الدول ما انضرب بهذا الفيروس وما تدمر اقتصاده وما طبق الكرفيو او الحظر جوا النظام تاعه؟ ما حنلاقي ولا دوله، كلهم مشوا على نفس النظام، على نفس الوتيره، والكل تاثر اقتصاده. فلما يجي صاحبنا ابو الخماخم يحكي زي حكي، اطرشه 30 كف، لا تسكت له، قول له روح، قول له انت ونظرياتك حل عنا، اعتقنا، مش ناقصنا. طبعا في صحف كذبت هذا الخبر، طبعا الخبر او اللي نقلوه انه والله هذا العالم قال انه بعد سنتين وكذا، صحف كذبته وقالت انه مش موجود، وهو فعلا ما قال هذا الحكي نهائيا ولا في منه. واتوقع انه اللقاح خطوه عشان نخلص من هذا المرض. والله العظيم اني انا شخصيا زهقت يا اخي، الكمامه معلقه هون ذاني قربت تقلب لتحت من كثر ما هي شاده، زهقت جد زهقت. بالصيف امبارح او اول امبارح وانا بمشي قاعد في الشارع، خانقي كانت مع نفسي، خانقيتني خنق مش قادر اتنفس والله العظيم انه ماشي، وطبعا مع الحر ومع الحركه ومع الدنيا عدم. فخلينا نخلص من هالقصه، خذ اللقاح وتقرفناش، ما تقوليش مؤامرات وسواليف فاضيه، ما تردش على كل واحد ماشي بالشارع وبحكي له كلمه وهو مش فاهم الدنيا ولا فاهم الطابق ولا فاهم شو الكوكب ماشي. فخلص خذه واختصر، والله العظيم ما راح يصير فيك شيء. بيجي لك واحد ثاني بيقول لك بيأثر هو على الزواج، يعني بيأثرش على الزواج يا زلمه، هو اذا بده يجيب المجتمع بده يجيب زيك خليه يأثر على الزواج، اذا بيجي ناس زيك مش هتفكر، لا خليه يأثر، احنا موافقين، بس ما يجوش ناس زي حالاتك. ولا يا حبيبي على الفيسبوك والهبد والفتل اللي بصير عليه، فيسبوك ساحه من لا ساحه له، ساعه من بيحب يفتي ويتفلسف ويهبد. بيجي لك واحد زيك بينزل لك بوست يقول لك قال ليش رافع انذار او رافع قضيه على رئيس وزراء الاردن وابصر مين وزير الصحه وكذا، ومستند بلجنه المهندسين الوراثيه ولجنه المهندسين ابصر مين. يا عم المهندسين اتركهم بحالهم، والله العظيم اننا زهقانين حالنا، اتركنا بحالنا، احنا عارفين نحلل الخرسانه اللي نحلل لك شفرات وراثيه ولقاحات، اعتقنا. بيجي بقول لك ايش؟ رافع قضيه. انا كلكم وعندي نقطه عليها ملاحظة أو تحفظ. سادسا، يعلم المنذر إليهم أن شركات اللقاح المصنعة تعفي مسؤوليتها عن أي أضرار تصيب متلقي اللقاحات. من وجهة نظري، مين في شركة صانعة للقاح أو صانعة لدواء ما بتكتب لك روشتة بأضرار جانبية؟
مستحيل تلاقي تجيب دواء وما تلاقي اضرار جانبيه، مستحيل ولا بشكل من الاشكال، ولا تقنعني، لازم تلاقي اضرار جانبيه، لانه كشركه بتخلي مسؤوليتها بهذا الحكي. عادي انت ممكن ما يصيبك اضرار جانبيه بس غيرك ممكن يصيبه، هي بتخلي مسؤوليتها. اما تيجي شركه لقاح تقول لك والله انه اللقاح تاعي امن 100%، لا ما في شيء اسمه امن 100%. حبه الدواء البنادول اللي بتاخذها مش امنه 100%، بجوز تضرك، بجوز انت جسمك ما يتقبلها، يصيبك نوع من الغثيان، من مليون سلافه بتصير اعراض جانبيه. فلا تيجي تصدقني وتقول لي تخلي مسؤوليتها. شركه لقاحات تنتج اللقاح وكل جسم ممكن يتجاوب، بس هي ما راح تقول لك انه كل واحد بياخذ لقاح حيموت، اكيد هي بتعطيك اللقاح، يعني ما راح تعطيك اللقاح وتقول لك والله اذا مش حتموت لمده 200 سنه، لا بجوز انت ثاني يوم تموت، مش شرط تموت من اللقاح، تموت طبيعي، يعني تكفنك وتدخلك جنه، ما لها علاقه في الموضوع. فاي شركه بتخلي مسؤوليتها عن طريق الاضرار الجانبيه او الليست تاعت الاضرار الجانبيه او السايد افكتس اللي بتصير، خلصت. مش هيجي يبرر لك ويعطيك ضمان على جسمك انه والله مش حيصير فيه شيء. ما دام كده ميت وكده ميت، انا هخاف من ايه؟ ايوه تخاف من ايه؟ هخاف من ايه؟ هتخاف من ايه؟ من ايه؟ من ايه؟ ففكنا من الهبل بالله عليكم جماعه الفيسبوك، اعتبونا والجماعه مش ماخذين اللقاح ناخذ اللقاح، بركن خلصنا من هالقصه، خلينا نسافر. انا من الناس اللي تضرر فعلا بشغله بمستقبلي السنه هاي، والله العظيم من ورا تكفيل الحدود، من ورا الفيروس هذا، شغله جدا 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 مهمه بتفرق معاي 180 درجه في حياتي ومسيرتي والكارير تاعي، والله العظيم من ورا اللقاح. شو هي؟ لسه في امل انه ممكن تزبط مع الايام، ان شاء الله تتحسن الامور. فروح خذ اللقاح واعتقنا وفكنا من سواليفك، قززناش. ومحتاج تشوف الفيروسات او اصولها، روح التيك توك. فيروسات ما بينا فيها غير ربنا، بتشوف اشكال عمرك بحياتك ما راح تشوفها لو عشت 200 سنه لقدام. هناك الفيروسات او اصولها، فلا تقرفناش وحل عنا. سلام.